بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وهانين. اليوم طليت عليكم بهذا الحلوى بذوق الشيكولا بلا شيكولا. اليوم مانيش في داري، راني ضيفة في دار اختي، وكما العادة دائما نبغي نشرب قهوة الحشية مع حبيبات كاطو مع الصباح ولا مع الحشية، ولا تديها معاك حتى للبحر. ايا قلت ندير هذه الوصفة ونشارك بها ابنياتي وحباباتي. انا في الغرفيه درت رشه تاع الملح، كاس الا ربع تاع السكر، حبيبات، زوج حبات بيض كاملين، ونخلط غير بالخلاط اليدوي حتى يذوب لي السكر. وهنا عندي كاس الا ربع تاع زيت نديره على دفعات حتى يدخل لي زيت كاع في الخليط. وهنا نزيد واحدة flan بذوق الشيكولا ونخلط غير بالخلاط اليدوي، وانتي الا كنتي مزروبه ديري بال batteur. خلط مليح ونزيد مغرف كبيرة تاع كاكاو بني، نوعية مليحة باه تجيك الحلوى بنينه وزينه. ونغربل ديك المغرف تاع الكاكاو ونخلط تخليطه خفيفة، ونزيد معاهم كاس تاع مايزينا ولا نقولوا نشا نغربلها، ونزيد كيس تاع خميره الحلوى 10 غرام، ونخلط غير بالملعقه. ومن بعد نقلع هذيك الملعقه ونخلط بيدي باه نعرف القوام تاع العجينة، ونزيد الفرينة اللي راني مغربلتها حتى لين نتحصل على عجينه لازم تكون طرية، حتى لين نتحصل على عجينه طرية كيما راكم تشوفوا. لازم تخلي العجينة طرية. ونجيب شوية من ديك العجينة نديرها كرات صغار كيما راكم تشوفوا، نبسطها بيدي. انا درتها عيني هي ميزاني، ولا كان عندك الميزان يوزني، انا ما كانش عندي الميزان درت عيني هي ميزاني. كمل كاع العجينة على هذه الطريقة، وراني شاعله كوشتي نطيب الحلوى من تحت، وكي يطيب لي من تحت نشعل عليها شوية من الفوق، ومن بعد نكمل العجينة اللي بقات لي. شوفوا كي طابت كيما يبغي القلب. وللتزيين عندي المربى تاع الكرموس، المربى اللي كان عندك، وعندي شوية تاع gaufrette اللي راني طحناته. نغطس النص الحبة تاع الكاطو في المربى ونرمدها في هذاك ال gaufrette. عندك gaufrette، لوز effilé، كاوكاو effilé، اللي كان عندك زيني به. المهم ديري حلوى بنينه وزينه بذوق الشيكولا بلا شيكولا، وصدقوني جات بزاف بزاف بنينه، وجربوها وعلى ضمانتي. وكما كان لا تفاعل في قناتي، لا les j'aime لا تعليقات، المهم والفتكم ونبغي نطلع عليكم. الله يبارك لي غير في دوك حباباتي القلال وفيهم البركة. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجوا مع احبابكم واصدقائكم، هيا باه تكبر لي قناتي ونقعد دائما ندير معاكم الوصفات الا كنتو تبغوني. هيا دوك نقسم معكم حبه، شوفوا جات بزاف بزاف بنينه، واللي ذاقها عندي عجباتو. شكرا.